السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام عبر قناتنا عبد واجد يوتيوب لأحوال الطقس. إذن إليكم هذه النشرة الجوية الخاصة لأحوال طقس الجزائر ليوم الأحد 22 من شهر ديسمبر 2019. إذن بحول الله تعالى وقوته نتوقع في الفترة الصباحية أجواء غائمة كليا على السواحل الغربية والمناطق الداخلية، أيضا المناطق الوسطى والهضاب العليا أجواء غائمة مع بعض الأمطار على ولايات عين الدفلة وولاية الشلف، بالإضافة إلى ولاية تيارت وولاية أيضا معسكر أمطار ستكون على شكل زخات متوسطة نسبيا. أجواء أيضا غائمة على السواحل الشرقية مع بعض الأمطار على ولاية الطارف، عنابة، كيكدا، جيجل وبجاية ستكون أيضا على شكل زخات وأمطار متوسطة نسبيا. المناطق الشرقية الداخلية إلى غاية الأوراس أجواء غائمة في الفترة الصباحية، غيوم كثيفة عابرة دون فعالية. أجواء صافية على العموم على باقي المناطق الصحراوية الجزائرية من شمال الصحراء والواحات إلى غاية أقصى الجنوب. في الفترة المسائية نتوقع أجواء غائمة أيضا على السواحل الغربية والمناطق الداخلية الغربية، غيوم كثيفة عابرة قد تعطي بعض الزخات المطرية على ولايات معسكر وغريزان وولاية تيارت. أجواء أيضا قليلة الغيوم على السواحل الشرقية وصافية على السواحل الوسطى والداخلية والهضاب العليا وأيضا الأوراس وشمال الصحراء والواحات. تقريبا نفس الشيء على المناطق الصحراوية، أجواء صافية مشمسة على العموم وصافية ليلا إن شاء الله. نمر معكم إلى درجات الحرارة ليوم الأحد 22 من شهر ديسمبر، والبداية بدرجات الحرارة الدنيا، أين سنسجل أجواء باردة نسبيا على الأوراس ولاية باتنا، خنشلة وتبسة سنسجل 10 إلى 11 درجة، 12 درجة على كل المناطق الشرقية الداخلية والسواحل الوسطى والغربية سنسجل ما بين 17 إلى 19 درجة. أما المناطق الداخلية الوسطى والمناطق الغربية الداخلية المناطق الجنوبية الغربية والهضاب العليا سنسجل درجات حرارة متقاربة ما بين 9 إلى 11 درجة، بالإضافة إلى شمال الصحراء والواحات. المناطق الجنوبية ولاية برقلة أيضا 11 درجة إلى 12 درجة، أيضا ولاية أدرار ما بين 11 إلى 12 درجة، كأقصى حد ولاية إليزي 15 درجة، وأيضا ناحية الهقار والتصلي 17 درجة كأقصى حد على ولاية تمرات وبرج باجي مختار وعين صالح. أما درجات الحرارة القصوى متابعينا الكرام سنسجل ارتفاع طفيف في درجات الحرارة، وسنسجل ما بين 12 إلى 16 درجة على كل المناطق الشرقية الساحلية والمناطق الداخلية، ما بين 17 درجة إلى 19 درجة على السواحل الوسطى والسواحل الغربية. المناطق الغربية الداخلية والمناطق الوسطى الداخلية سنسجل ما بين 12 إلى 13 درجة، بالإضافة إلى ولاية الجلف 11 درجة والهضاب العليا أيضا نفس المقياس 11 درجة. شمال الصحراء والواحات ما بين 11 إلى 13 درجة، وأجواء تقريبا أيضا دافئة نسبيا 9 إلى 13 درجة على ولاية بشار وولاية غرداية والمنيعة، تقريبا 13 درجة على ولاية ورقلة، ما بين 11 إلى 14 درجة على ولاية أدرار وتندوف، 15 درجة على ولاية إليزي ومرتفعات الوقار وتصري، وكأقصى حد سنسجل ما بين 17 إلى 19 درجة على تمرات وبرج باجي مختار وعين صالح. أما الرياح متابعينا الكرام فستكون في الموعد على السواحل الشرقية والوسطى والغربية، ستكون قوية على السواحل الشرقية والمناطق الشرقية الداخلية إلى غاية الأوراس. سنسجل سرعة الرياح تصل إلى 65 كيلومتر في الساعة. أما الرياح على المناطق الوسطى والمناطق الغربية الداخلية بالإضافة إلى الهضاب العليا وشمال الصحراء والواحات الرياح قد تصل إلى 35 إلى 40 كيلومتر في الساعة. بعض الرياح أيضا سنسجل على أقصى جنوب ولاية أدرار وأيضا ولاية تندوف، بالإضافة إلى ولاية غرداية، ما يؤدي إلى تطاير لبعض الرمال. أما للملاحة والصيد البحري ولكل الصيادين البحر سيكون مضطرب على المناطق الشرقية والمناطق الوسطى والغربية، كثير الهيجان متابعينا الكرام. البحر قد يكون كثير الاضطراب وعلو الأمواج قد يصل إلى المترين نتيجة الرياح القوية خاصة على المناطق والسواحل الشرقية. كل الخير نتمناه للجميع إن شاء الله، صيد وفير لكل الصيادين إن شاء الله. وهذا والله أعلى وأعلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.